الحديث اليوم عن انقطاع التنفس أثناء النوم. بداية شو اللي شدك لهذا الموضوع لبحثتي عنه، وكان في إلك أيضا العديد من المقابلات في هذا الجانب بالتحديد؟ يسعد صباحكم. متلازمة توقف التنفس أثناء النوم هي عبارة عن اضطراب نوم مهدد للحياة، وذلك لأنه النوم العميق والسليم بيكون شبه مستحيل. فهذا له كثير آثار جانبية سواء على الصحة بشكل عام وعلى التركيز. وأهم سبب أنا شدني لهذا الموضوع هو إنه ممكن تزيد نسبة حدوث حوادث السير، لأنه في أبحاث وجدت إنه الأشخاص اللي بيعانوا من هاي المتلازمة نسبة حدوث حوادث السير عندهم أكثر ب7 أضعاف. فهذا كان ما بياخذوا نومهم الكافي. طيب نعم. شو هاي المتلازمة بالتحديد دكتورة؟ يعني شو الأبرز الأعراض اللي ممكن يعاني منها الشخص؟ أبرز الأعراض هي طبعا الشخير، وأنا دايما بربط عنوان المتلازمة بالشخير، لأنه لما تحكي متلازمة ممكن الناس يقول لك إنه هذا لا شيء بعيد عنا، ولكن يعني إحنا 3/4 الشعب بشخر، فالشخير هو أهم الأعراض. يعني تقريبا 73% من الأشخاص اللي بيشخروا هم بيعانوا من هاي المتلازمة. هلا خطورة هاي المتلازمة إنه زي ما قلنا النوم الصحي السليم والعميق شبه مستحيل، فالنوم إحنا عملية طبيعية هي مهمة جدا لاستعادة النشاط الجسدي والذهني. فإحنا إذا ما عندنا نوم سليم طبعا نتعرض لعدة مشاكل صحية. مزبوط. يعني ممكن يصير تداعيات بحيث انها تزيد نسب السكتات الدماغية والجلطات القلبية. ممكن تسوي لنا مشاكل اجتماعية، يعني في كثير حالات من الأزواج بصير انفصال، وحتى في حالات طلاق تمت بسبب انه شخير احد الزوجين. وزي ما قلنا برضه حوادث السير. طيب الشخير لما بيحدث كيف بيحدث؟ هل بيكون في مشاكل مثلا عند الشخص بالتنفس بالتحديد، وكيف ممكن نقلل منه؟ هلا بالنسبه للشخير، هلا آلية حدوثه هي انه لما الشخص ينام يستلقي بصير عندنا تراجع للفك السفلي للخلف، فبصير تراجع للسان للخلف، وبالتالي بتضيق مجرى التنفس. هلا لما يمر الهواء بهذا المجرى الضيق بصير عندنا اهتزاز في انسجه الحلق الرخوه، فبيؤدي لاصوات الشخير اللي احنا يعني متعارف عليها. هلا هذا الانسداد اذا كان بصوره اكبر صار انسداد كامل، هون بصير عندنا اللي بنسميها متلازمه توقف التنفس اثناء النوم. فبصير عندنا انه لما يصير انسداد كامل بتوقف الاكسجين من وصوله للدماغ والرئتين، فبالتالي اذا تجاوزت هذه المده 10 ثواني او اكثر بصير الدماغ بتنبه لهي الشغله، فبصير عندنا رده فعل اوتوماتيكيه، الدماغ بوقظ الشخص لبرهة حتى يرجع يتنفس من جديد. بالزبط. فاحنا اذا بدنا نتخيل انه اثناء النوم احنا كل شوي قاعدين بنصحى، فبالتالي احنا النوم السليم والصحيح ما بيكون يعني بالعمق المطلوب. فيعني هاي الشغله ممكن تتكرر مع الاشخاص يعني بشكل اعتيادي، خلينا نقول لحد 5 مرات بالساعه الواحده مقبوله. ولكن احنا في عندنا اشخاص بالساعه الواحده 60 و80 مره بنقطع نفسهم، فيعني احنا اصلا الدقيقه هي 60 ثانيه، فما بالك يعني انه شخص انها بتتكرر هذه الشغله معاه كل ثانيه. فبالتالي ما بحصل على النوم العميق اللي بحاجه ل انه يعني يستعيد نشاطه الذهني وتركيزه اثناء النهار. طيب دكتورة، يعني بالنسبة لهاي الحالة بالتحديد حكينا في منها خطورة، ممكن انه تأثر على الشخص اثناء النوم نفسه، ممكن تأثر عليه كمان في اليوم التالي. فكيف بيتم التعامل معها سواء للاشخاص اللي بيشخروا بصير عندهم انقطاع النفس اثناء النوم، او للاشخاص ممكن انه هاي الحالة ممكن انهم يعتبروها عرضية لانها ما بتمر معاهم بشكل متكرر؟ نعم، هلا هي يعني احنا بدنا نشوف الاعراض اللي بتصير مع الشخص. هلا احنا قلنا اهم الاعراض اللي هي الشخير. طبعا الشخير ممكن الشخص ما يعرف انه بشخر، الشريك في الغرفه هو اللي بيحكي له انه بشخر، او في تطبيقات معينه بتتنزل على الهواتف الذكيه مثل تطبيق سنور لاب. هالتطبيق احنا بنشغله جنبنا لما ننام، بسجل اذا في شخص بصدر عنه اصوات، وممكن انه يتابع الامر بحيث انه يسمع اصواته ليالي متتابعه وانه يحدث الشخير. هلا عندنا برضه بصير عندنا نوبات اختناق، يعني ممكن برضه الشخص يحس انه هو بالليل انخنق، او شريك في الغرفه يقول لك انه حسينا انه وقف نفسك فجاه رجعت تتنفس من جديد. طبعا زي ما قلنا انه النوم بيكون متقطع، فالشخص بحس بتعرق لانه بيكون هو نوعا ما بيجاهد وهو نايم. بيكون بالنهار عنده ضعف بالذاكره والتركيز وتعب وارهاق. ممكن انه يكون عنده جفاف بالحلق وعطش وصداع. ممكن الذهاب لدوره المياه عده مرات بالليل، هذه برضو احد الاعراض. يعني في ناس حتى بتوصل الامر عندهم الكبار يعني للتبول اللا ارادي الليلي. بس شغله نقطه بحب اذكرها، انه في الاطفال عاده اللي بيشكوا من هاي المتلازمه، واللي هي عاده سببها بتكون عندهم لوز ولحميات، بيكون عندهم تبول لا ارادي ليلي، وبرضه بيكون عندهم اثناء النهار فرط حركه. مزبوط. ففي مرات يعني بيصير سوء تشخيص للحاله انه هو عنده فرط حركه، بس هو بيكون السبب هو عنده هاي المتلازمه. شو ابرز العلاجات المقدمه لهؤلاء الاشخاص؟
هلا اذا بدنا بعلاجات خلينا نقول بسيطه، لو بدنا نعتبر احنا عندنا بس الشخص عنده شخير، وضعيه النوم كثير مهمه سواء للشخير او للمتلازمه، مم. لانه 50% من الحالات المشكله مرتبطه بطريقه النوم. مم. فاذا الشخص بيعدل نومه، يعني بتجنب النوم عن ظهر، ممكن انه يساعد. الوزن الزائد، لانه لما يكون عندنا وزن زائد بصير عندنا دهون في مم. منطقه الرقبه عاده، تضيق مجرى التنفس، فهذا بيزيد من المشكله. فاذا الشخص حاول يخفف من وزنه ممكن انها تساعد. الوسادة تكون شوية عالية أو مايلة شوي، ممكن يساعد إنه مم. مجرى التنفس يكون مفتوح. نتجنب الأكل الدسم قبل النوم، لأنه بنعرف الوجبة الدسم المعدة بتضغط على الحجاب الحاجز مم. وبتعيق عملية التنفس. في ممكن أشخاص الشخير تبعهم ممكن يكون متعلق بجيوب، ممكن يستخدموا بخاخات معينة، أو من احتقان. التدخين والحبوب المنومة والمهدئة مم. ممكن برضه بفاقم المشكلة، فمفضل إنه الشخص يبتعد عنها. هلا إذا إحنا بدنا نحكي كعلاج، إذا هاي الشغلات البسيطة ما فادت، أو إحنا تم مم. تشخيصنا بالمتلازمة، في عنا عدة علاجات. أول شيء إنه الشخص المفروض يراجع. إذا إحنا بنحكي أصلا كيف بيتم اكتشاف الشخص، الشخص عادة بيراجع الطبيب العام، بيقول له أنا بشكي من تعب وإرهاق ونعاس ومن هالأمور هاي. ممكن يحولوا لطبيب انف واذن وحنجره على اساس يفحص له مجرى التنفس، مم. يتاكد انه ما في عنده انسدادات، لوز لحميه، انحراف بالوتيره الانفيه، اي شيء بيعيق التنفس. بعدين مهم جدا انه يتم تحويله لفحص النوم. يعني في كثير ناس ما يعني بيعرفوا ايش هو فحص النوم او تخطيط النوم او دراسه النوم. هو عباره عن فحص اللي هو بيتم فيه تشخيص المتلازمه بالطريقه مم. الصحيحه. العلاجات اما انه عن طريق كمامه بتنحط على الانف والفم مم. طول الليل، بتساعد تفتح مجرى التنفس. او وين دخل طب الاسنان في الموضوع، عن طريق مم. وضع قطعه بلاستيكيه صغيره داخل الفم، بتمنع الفك السفلي من التراجع للخلف اثناء مم. النوم، على اساس انه يبقى مجرى التنفس مفتوح. فهدول هم يعني خلينا نقول خيارات المتاحة. الخيارات مم. المتاحه نوعا ما الاساسيه. بدي أتشكرك جزيل الشكر لحضرتك الدكتورة نيفين شقير، عضو الأكاديمية الفلسطينية لاضطرابات النوم، يعطيك ألف عافية.